عيني رقم العائلة 45 45. جزاكم الله خير. يا الله. يعني هذا البنطلون الأول. جزاكم الله خير. الله. وهذا البنطلون الثاني. شو يحتاج لنا بعد؟ عندي أولاد والله. يا الله. بدي هذا التيشيرت هذا اثنين. زين. ويا هاي صوفة العيد، ملابس ثواب السيد الشهيد رحم الله والديه. يلا كم من بداية عندكم ايش قد؟ يلا هذا اللي خليناهم بالباب. اقرأ الفاتحة للسيد الشهيد رحم الله والديه.